بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر قوتين ينقلب إليك البصر خاشئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمشاق وجعلنا رجوما للشياطين وعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. آمنت بالله صدق الله العظيم.